على سلامتكم. اليوم باش نعملوا نهير من les batch cooking اللي مستانسه نعملهم كل جمعه. قبل نصليو على النبي. عليه أفضل الصلاة والسلام. عايشك. خذينا السردينة، نظفناها، فوحناها، الفلفل العادي، تابل وكروية، فلفل أكحل، ملح، شوي كمون وشوية زيت. باش نحط طبقيق في ال four والباقي باش نخبيه في ال boîte. في الأثناء البنات يعانوا فيه على السلق والمعدنوس. من بعد هوني عملنا عروس البسباس للفرفوشة، نحضروا فيهم به. في ال boîte هذيا باش نحي طروف اللحم الدجاجة هذيك لل soupe. به باش نحطوه على جنب. من بعداش باش ناخذو في boîte اخرى طريفات اللحم اخرين، باش نفوحهم بشوية حليب، كركم، فلفل اكحل، مش تابل وكرويه، هريسه، و باش نعملو من بعد بالفرينه وزعتر وكليل وشوية ماء. باش نخلطهم مع بعض في الفريجيدير من تحت، نخليهم في الفريجيدير من تحت هذوما. باهي في boîte اخرى خذيت طريفات اللحم، واللحم اللي رحيته عملته كعابر. باهي من بعد حطيت طماطم، شوية بصل، شوية ثوم، رحيتهم باش نعمل الصوص. عملت كمية كبيرة باش نحي صوص البيتزا. انا توا قاعدة نحي الصوص البيتزا، والاخر باش نخليه في المقله عادي الفطور اليوم يعديو بيه. قلينا شوية بطاطا، شوية فلفل، وعملنا سليطه تاع بسباس.